عندك ثلاث ضربات، اذا ثبتتم ثلاثتهم تقعد تاكل، تمام؟ ويجي خويك يلعب وراك. بلش بلش، واحد، اطلع، خسرت خسرت، اطلع. ثبت ثلاثة تقعد تاكل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى من الجميع ان يشترك بالقناة ويفعل زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد. وشو هذه اللعبة هي؟ يلا يا حيدر، بلش يا حيدر. حيدر ثبت الثلاثة واقعد اكل براحتك. حيدر، انواع تشبوس، انواع تشبوس يا حيدر. صلي على محمد وال محمد. يلا يا حيدر، بسم الله يا حيدر. حيدر يتوجه نحو الاكل. يبلش الكابتن حسين، يبلش كابتن حسين، يبلش الاسطوره، يبلش الاسطوره. الله عليك، الله عليك. يلا يا عماد، واحد، واحد يا عماد، اثنين يا عماد، ثلاثة يا عماد. بطل يا عماد، بطل يا عماد. عماد اسرع بالاكل. عماد ترى جاك جاك الوحش. اطلع. لا لا، وقف وقف. والله ثبت، ضرب القاع واخذ له تقله وثبت. العب، قوم يا عماد. الله، اسرع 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 اسرع. لا تعطي مجال، لا تنطي مجال لخويك يقعد ياكل براحته. اطلع اطلع يا حسين. شباب، نريد هذا الفيديو يوصل مليون مشاهد ونريد يجي 10,000 مشترك. رحم على والديكم، راح ننزل لكم فيديوهات ما مطروقه على اليوتيوب. كفيلك الله. بلش يا كرار، اسد يا كرار. انطي مجال حمات، انطي مجال للاسطوره، انطي مجال للاسطوره. الاسطورة يتقدم. الله يا حسين، الله يا حسين. بلش يا حيدر. حيدر انت التكتيك بهاي اللعب، طبعا حيدر معروف التكتيك بهاي اللعبات، يعجبه هاي اللعبات حيدر. الله يا عماد، الله، ويفعلها عماد لمرة ثالثة. البطل عماد الأسطورة. العب يا كرار، يلا يا كرار، كرار كرار يا كرار. كرار يبدا يهجم على الاكل، كرار بدا يهجم على الاكل، كرار بدا يهجم على الاكل. اكل يا كرار، مالك لك بلف عافية يا كرار. حيدر لا تعطي مجال. اسد يا حيدر، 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 اسد يا عماد. بطل يا عماد. عماد يتوجه بسرعه. عماد، عماد يتوجه نحو الاكل بسرعة. عماد يتوجه نحو الاكل بسرعة وما بدا شيء، ولكن اكو احتياط موجود، الاحتياط يا عماد. الله يا عماد يخسر. بلش يا حيدر، بلش يا حيدر. اسد يا حيدر، لك يا اسد يا حيدر. يلا يا حسين. حسين انت ماكو، حسين ما موجود بالساحة، حسين ما موجود بالساحة. اسد يا عماد، بطل يا عماد. اللهم صل على محمد وال محمد، صلوا على محمد وال محمد، يفلح من يصلي على الحبيب محمد. راح نستمر وياكم بالعاب حلوة بداخل المذبح وخارج المذبح، وراح نطلع جولات خارج مدينة الموصل وداخل مدينة الموصل. يلا حسين، حسين للمرة الثالثة يخسر، حسين للمرة الثالثة يخسر. حسين يفاجئنا. هاي شنو حسين؟ الله يا حسين. حسين بدا يشمشم القطع بالفلوس، يشمشمهم ريحة الفلوس. الله يا حسين، هاي الإمكانية. الله، وينجح حسين، ينجح حسين بما فعله من حركات يا حسين. حسين يتوجه نحو الأكل ثلاثة مرات، حسين يخسر ثلاثة مرات. اطلع يا حيدر. بلش يا عماد، بلش يا عماد، بلش يا عماد، بلش يا عماد. الله يا عماد. اللهم صل على محمد وال محمد. اللوعيب امكانية، اللوعيب امكانية. عماد اذا الله، نحن دا نقول لعماد اذا خلص عندك الاحتياط، عندك الاحتياط. يلا الله اكبر، الله اكبر. حيدر يفاجئنا ب 25,000. يبلش حيدر بحركاته الحلوة ويبدا اللاعب هنا بفرغ الشيبس لانه بدا ينفذ الطعام. بسم الله والصلاة على الله أكبر، بسم الله والصلاة على رسول الله. يبدأ عماد بحركاته الحلوة، والعماد الله يا إمكانية يا عماد، إمكانية يا عماد، أسد يا عماد. عماد إمكانية، عماد إمكانية كلش كلش، عماد إمكانية. وكرار، كرار يستمر، كرار. بلش يا حيدر، حيدر استمر، حيدر استمر، حيدر استمر. الله، ما تهنيت يا عماد، ما تهنيت. عماد بس فك الشبس واخذها. عماد بس يفك الشبس اخذ عماد. بلش اوه، وقف وقف، دقيقة دقيقة دقيقة. اجى الاسطورة، اجى الكيان، اجى الاسطورة. انطي انطي كيان، انطي كيان، كيان يلا اخذه، كيان اخذه، كيان راح الله، عوف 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 عوف. لك شوف المفاجأة، شوف الحركات، شوف. اللهم صل على محمد وآل محمد. ايش دا يسوي هذا؟ شنو هاي؟ الله يا كيان، والله العظيم ما متوقعين من هذه الحركة. حسين يتعلم منه، حسين يتعلم منه، حسين حسين بس هو ربح، هو ضربة واحد يربح. كيان يا كيان. كيان انت فزت. كيان ما يحتاج، ما يحتاج. يلا فزت، يلا قوم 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 اكل، يلا قوم اكل، يلا قوم اكل يا كيان، يلا يا كيان. كيان ما يريد ياكل، كيان ما يريد ياكل، كيان يريد ينزل. كيان يشرد، كيان يشرد، يشرد. الحقوا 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 الحقوا، كيان يشرد. الله، اوقف اوقف اوقف، والله ما حد يجي. هذا للكيان، تمام. كيان نزل برا، كيان فوتوا جوا، فوتوا جوا. تعال.